السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة النهاردة هتتكلم عن تفسير ورؤية الحلق في المنام. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير حلم الحلق للمتزوجة. رؤيا المتزوجة حلق ذهب في المنام دليل على أن الله سوف يرزقها بالحمل عن قريب. أما إذا رأت المتزوجة حلق ذهب في المنام وكانت هي حامل دليل على أن المولود يكون ولد. رؤيا المتزوجة أنها تشتري حلق في المنام دليل على أن زوجها سوف يحصل على عمل أو وظيفة جديدة وأنهم يعيشون حياة زوجية مستقرة. أما رؤيا المتزوجة خلع الحلق منها في المنام دليل على الخلافات والمشاكل بينها وبين زوجها وعدم استقرار الحياة الزوجية. رؤيا المتزوجة ضياع الحلق دليل على الأحزان والهموم والمشاكل والخلافات بينها وبين أهلها. وتفسير رؤيا الحلق في المنام للعزباء. تفسير حلم الحلق في المنام للفتاة الغير متزوجة دليل على الخطوبة أو تتزوج في القريب. رؤيا البنت بخلع الحلق في المنام دليل على كثرة المشاكل لها. رؤيا البنت المخطوبة خلع الحلق في المنام دليل على سماع الأخبار الغير سعيدة. رؤيا البنت إن ضاع منها حلق في المنام دليل على إنها بنت غير أمينة ولا تحافظ على الأمانة. رؤيا الفتاة العزباء شخص يقدم لها حلق هدية في المنام دليل على أنها سوف تتزوج من شخص محترم ملتزم متدين وصالح. تفسير حلم الحلق في المنام للحامل. رؤيا الحامل حلق ذهب في المنام دليل على أن المولود يكون ولدا. أما إذا رأت حلق من فضة في المنام دليل على أن المولود يكون أنثى. رؤيا الحامل حلق في المنام دليل على قد اقتراب موعد الولادة وأن الولادة تكون متيسرة وسهلة وأن الجنين بصحة جيدة. أما ارتداء المرأة الحامل حلق في المنام دليل على كثرة الهدايا التي تأتيها بعد الولادة. وتفسير حلم الحلق في المنام للشاب. رؤيا الشاب الحلق في المنام دليل على الزواج بالأيام المستقبلية. رؤيا الشاب فتاة في المنام تهديه حلق دليل على أنه يوجد فتاة متزوجة أو غير متزوجة تحاول أن تقنعه أن يقع في الفتنة. رؤيا الشاب الحلق في المنام دليل على أن هذا الشاب يريد أن حياته تكون مستقرة. رؤيا الشاب حلق في المنام وكان مريض دليل على الشفاء من المرض. رؤيا الشاب في المنام الحلق دليل على حصوله على الرزق الواسع والخير الكثير. رؤيا الرجل حلق في المنام دليل على أن زوجته ترعاه وتحبه وتكون ملتزمة. دي تكون نهاية حلقة النهاردة عن تفسير رؤيا الحلق في المنام. أتمنى الحلقة تنال إعجابكم وأتمنى تدعموني باللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتظروني في حلقة قادمة من فسر حلمك مع ياسمين.